ولمسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر المال ويفيض، وحتى يخرج الرجل زكاة ماله فلا يجد أحدا يقبلها منه، وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. هذه أيضا من علامات الساعة. الأولى كثرة المال. المال فتنة، كثرته ليست علامة خير، علامة شر. إنما أموالكم وأولادكم فتنة يبتلي الله بها الناس، فيحصل الحسد، يحصل تقاطع على الدنيا، ويحصل القتل على الدنيا، ويحصل شرور. يفيض المال في آخر الزمان، وهذا ليس علامة خير. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. والغنى يطغي، الغناء يطغي. فيحصل بذلك شرور من فيضان المال. ومن كثرة المال يصير عند الناس كلهم ما يصير فيهم فقراء، بحيث أن الرجل يخرج زكاته ولا يجد من يستحقها أو يأخذها من فيض المال بأيدي الناس. هذه واحدة. الثانية نعم، وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. نعم، أرض العرب كانت قاحلة إلا مواضع منها، في آخر الزمان تعود مروج، يعني بساتين من الأشجار، وتعود أنهارا تجري، تتفجر الأنهار. وقوله تعود يدل على أنها كانت من قبل كذلك، ثم انقطعت هذه، زالت هذه المروج والمياه شحت، لكن في آخر الزمان تعود، تتفجر الأنهار. والله أعلم تكثر الأمطار أيضا، توفر المياه، تغير الوضع، وهذا من علامات الساعة.